السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير، تحياتي لكم جميعا. نبدأ حكايتنا بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. قصة النهاردة عن بنوتة بتقول أنا مخطوبة كتب كتابي من قبل رمضان بشهر، وفرحي أول يوم العيد. المهم أنا جهزت الشقة كلها وفرشناها والعفش كله وكل حاجة تمام جدا. حماتي راحت شافت الشقة وهي مفروشة، قالت لي ايه النظام اللي انتوا فارشين وايه منظر الدواليب، هو انتوا مش قادرين تجيبوا حد يفرش الشقة؟ ايه الشغل الفلاحي اللي انتوا عاملينه ده؟ لازم تجيبي حد يفرش لك مخصوص يفرش لك الشقة وتغيري شكل الستائر اللي انت جايباها، انت مسترخصة جدا، احنا ما عندناش كده. الشكل اللي انت جايباه ده رخيص جدا وباين جدا وشكلنا هيبقى وحش قوي في العيلة واتضايقت جدا. المهم ماما صممت وقالت لي خلاص يا بنتي عدي الموقف ده، خلاص الفرح فاضل عليه ايام، مش هنبوظ الجواز عشان فرش الدولاب. هاتي واحده اتفقي معاها زي اللي بيجوا يفرشوا لك الدولاب ويفرشوا لك الشقه تاني من اول وجديد، طالما هي حابه كده، وغيري الستاير ومفيش مشاكل. ادي الراجل جارنا صاحب الستاير، وان هو مش هيعترض يعني لو رجعناها ولا حاجه، لاني كان في عروسه معايا في نفس المحل كانت بتنقي نفس اللي انا نقيته، مع اختلاف بسيط لو هو ينفع يرجعهم وينزل لنا من تمنهم مفيش مشاكل خالص ونبدلهم. المهم رحنا لجارنا واتفقنا معاه ان هو يغير لنا الستاير وينزل من تمنهم. الصراحه الراجل مرضاش ينزل من تمنهم خالص، واخدناها معانا واتصلت بيها وقلت لها تعالي يا ماما نقي اللي انت عايزاه وخلاص هنجيب واحده تفرش الشقه. المهم الست اللي هتفرش الشقه خد مبلغ ما كناش عاملين حسابه لانه مبلغ كبير قوي. انا مش شايفه اي لزوم ليها لان احنا فرشين الشقه حلو، مش عامله البطات اللي بيعملوها ولا البجعات ولا الحاجات دي في الفوط، بس رسماها بطريقه مرتبه وشكلها حلو، يعني مش امكانياتنا ان انا اجيب واحده تفرش الشقه. وبقول لماما انا ستاير عجباني، هي لازمتها ان هي تغيرها، انا اللي هعيش في الشقه. وهي بتقول لي خلاص يا بنتي عشان الجوازه تمشي وحماتك شكلها عايزه تبوظ لك الجوازه، تعالي روحي غيري الستاير. المهم اخدناها معانا عند الراجل بتاع الستاير اللي احنا جايبين منه عشان نبدل الستاير. الراجل كتر خيره ومشكورا ما عجبهاش حاجه عنده، قال خلاص انا هرجع لكم فلوسكم، وكده كده في عروسه عايزه نفس اللي انت عايزاه فانا هديهم لها مع التعديل اللي هي عايزاه وهنزل لها كمان من تمنهم. الراجل مشكورا وقف معانا، اخدت من الفلوس من الراجل ورحنا ندور ونلف على الستاير. صممت ان انا اروح للمحل اللي هي العيله بتتعامل معاه، ورحت فعلا عند الراجل، والراجل عنده حاجات غاليه جدا واوفر زياده عن اللزوم عن امكانياتنا، واحنا كنا حاطين رينج معين للستاير. دلوقتي هي زودت لنا يمكن 10,000 جنيه على الستاير كمان بتاعتنا على الفلوس اللي كنا حاطينها. وماما تقولي ما فيش مشاكل جيبيها وخلاص. وبصراحة انا تعبت من اللف والدوران وقلت خلاص هاخدها، وماما قالت هتتصرف في الفلوس وتدفعها. بمجرد ما احنا طالعين من المحل لقيت حماتي عمالة تهين فيا وفي اهلي وفي العفش اللي احنا جايبينه والحاجة اللي جايبينها، وخطيبي كان ماشي جنبي ولا فتح بقه بكلمة ولا وقف في ظهري ولا سند. بصراحة أنا لما لقيتها عمالة تهين فيا وفي أهلي والحاجة اللي احنا جايبينها لقيت نفسي تلقائيا كده عمالة أرد عليها على الكلام، لأن أنا فعلا جايبة حاجات حلوة وجايبة حاجات براندات وجايبة في النص حاجات وسط، بس حاجات برضو شكلها حلو وشكلها قيم مفيش أي مشاكل فيها. انا مش عارفه، بمجرد ما فتحت بقي ورديت على حماتي لقيت خطيبي اللي كان ماشي طول السكه مش بيتكلم ولا كلمه، لقيته اول كلمه نطق بيها رمى عليا يمين الطلاق. واستغربت جدا من الموقف، رحت واخده بعضي ورحت رايحه لاهلي انا وامي وقلت لبابا ده حصل كذا كذا. راح بابا راح واخد عيال عمي واخد عربيات ونزل كل العفش، وفعلا الطلاق تم رسمي. وماما دلوقتي مغلطاني هي وخالاتي وبيقولوا لي انتي ما كنتيش رديتي عليها، كنت سبتي الجوازه تمشي، هي كانت باينه ان هي عايزه تفركشها، انتي السبب، انتي اللي عملتي كده. خلاص احنا كنا اشترينا الستاير وكنا جبنا الست تفرش الشقه وخلاص على كده، بدل ما هنقول للناس الناس ممكن تفكر ان انتي فيكي عيب وان انتي معيوبه واتحسبت عليكي جوازه وخلاص على كده. انا كده غلط في تصرفي وان انا اخدت حقي وان انا رديت اهانه اهلي
لي وكانت بتقولي كلام جارح جدا وإهانة ما يستحملهاش بشر. أنا نفذت كل طلباتها رغم إن أنا كانت عجباني كل حاجة جايباها في الشقة وكل تفاصيل اللي أنا مجهزة بيها الشقة. أنا كده غلطانة في اللي أنا عملته ولا هم اللي عندهم حق في إن أنا كنت استحملت وما ردتش عليها وكنت مشيت الجواز؟ أنا هقولك حاجة، في مثل كده بيقول، مثل صغير كده بيقول اللي يعمل ظهره مداس يتحمل الدوس عليه. يعني انت كنت هتتحملي بلاوي الست دي طول عمرك، ما كنتيش هتقدري تفتحي بقك. لا انت صح الصح، احسن ما ترجعي لمامتك وباباكي بعيلين 3 في ايدك جراهم وراكي. من الواضح ان هي اللي كانت شخصيتها قويه وان هي اللي ممشياهم وممشيه جوزك والكلمه كلمتها، وانت من الاول ما كنتيش رحتي غيرتي اي حاجه، لان دي شقتك وانت اللي هتقعدي فيها وانت اللي حابه حاجتك وانت اللي مختاراها، مش هي اللي هتعيش فيها. كل واحد على قد ظروفه وعلى قد الفلوس اللي بتبقى معاه بيجيب الحاجه. طالما انت بتقولي حاجه كويسه وانت فرش الشقه كويس، مش لازم بطاط ومش لازم بجعات ومش لازم الاختراعات اللي بيعملوها دلوقتي. طالما الحاجه مفروشه كويس ومحطوطه متوضبه في الدواليب، يبقى خلاص ليه تكلفك فوق طاقتك انت واهلك؟ لو كنت سكتتي دلوقتي كنت هتفضلي طول عمرك ساكته وحاطه سوري يعني لما مؤاخذه مداس في بقك وساكته ومستحمله طول عمرك قرفها ووجع دماغها وتحكمها فيك وفي بيتك. هي ملهاش فيه فرش شقتك يبقى عامل ازاي. الفرش ده من حقك انت، دي شقتك انت. هي عايزه تفرش، عايزه تجيب حد يفرش، تروح تتحكم في شقتها وتفرش شقتها وتعمل اللي هي عايزاه في شقتها. انت غلطانه اللي نزلتي غيرتي كمان الستاير وعملت لها وحملتي اهلك فوق طاقتهم وحملتيهم فلوس تانية. هي حره، ده حاجه ذوقيا ليكي انت ده فرش شقتك انت وعفشك انت. هي ولا ليها تتدخل في فرش شقه ولا ليها تتدخل في سجاد ولا ستاير ولا موبيليا ولا اي حاجه. تتدخل في الحاجه اللي هي جايباها هي بس، لكن ما تتدخلش في فرش شقتك انت. دي حاجه خاصه بيكي وخاصه بجوزك انتوا الاتنين، رايكم اللي تاخد بيه، وانتوا الاتنين البيت بيتكم وانتوا اللي هتبقوا قاعدين فيه ومرتاحين نفسيا انتوا الاتنين. دي حاجه تخصكم انتوا الاتنين فقط لا غير. انت كنت بتسمعي كلامها ده ذوقيا منك، ان انت كنت عايزه الجوازه تمشي ومش عايزه تزعليها، وهي ما قدرتش ده واهانتك واهانت اهلك، يبقى هتتعود طول عمرها على الاهانه فيك وفي اهلك. لا انت صح، مامتك اللي غلط. تتحسب عليكي ان انت كتب كتاب احسن ما يتحسب عليكي ان انت اتجوزتي واتطلقتي ورجعتي بعيلين. لا، والسبب عادي جدا بتحصل مشاكل ودي بينفصلوا عن بعض قبل الجواز، واللي يسألك تقولي ما حصلش نصيب وان هي كانت متحكمة في كل حاجة. فانا صليت استخارة وربنا سخر لي ان احنا كل واحد يجي يروح لحاله، ملناش نصيب مع بعض. اوعي تسمحي لنفسك ان حد يقلل من قيمتك او قيمه اهلك او قيمه نفسك، وربنا يعوض عليكي بالاحسن ويكون راجل هو واهله ويشيلوكي جوه عينيهم ويكون ليكي حياه مستقله محدش يتدخل فيها، عشان التحكمات دي في البدايات بتفضلي ماشيه عليها طول حياتك بعد كده. وقولوا لاهلها اذا كانت هي فعلا صح ولا هي غلط وكانت لازم تعمل نفسها مداس ليهم طول الحياه. ده رأيي أنا، وشوفي رأي الناس في الكومنتات. لايك وشير للفيديو وأحلى تعليق على القصة من عندكم. سلام عليكم.